سلام سلام، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير وانتم كتشاهدوا la vidéo ديال اليوم. وكيف ما العادة فيديو جديد، وهاد المرة صورت لكم من ديكاتلون. غادي تشوفوا معايا اهم التخفيضات والعروض. فيديو ان شاء الله غادي يكون متنوع، غادي تشوفوا معايا فيه اهم العروض والتخفيضات اللي دارت ديكاتلون في بزاف ديال المنتوجات، ومنهم طاولة ديال البحر، سبرديلات، كراسة وبزاف ديال les articles. فبقاو للاخير. وباش ما نطولش عليكم غنبداو على بركة الله باول حاجة، وهما هاد السبرديلات اللي دارت فيهم ديكاتلون promotion، متوفرين في اللون الاسود. بالنسبة للماري راه تقريبا كيبداو من 26 حتى ل 39، وثمنهم هو هذا 99 درهم عوض 180 درهم. كاين حتى هاد الشكل هذا اللي فيه هاد، يعني كيجي فيه الابيض والاسود. هادو البنات هما les pointures متوفرين من 26 حتى ل 39 وكيبقاو 69 درهم فقط. غادي نشوف معكم حتى شكل اخر. بالنسبة للبنات هادو الماري ديالهم راه كيبداو من 26 حتى هما 39، وثمنهم هو هذا 179 درهم. وداروا حتى تخفيض زوين في الطابلات ديال البحر. فمثلا هاد الطابله هذه اللي غادي نشوف معكم دابا، القياس ديال 80 سنتيم على 80 سنتيم، و la hauteur فيها 70 سنتيم، وكتهز تقريبا يعني كت supporter في البوا 50 كيلو. هذه كتبقى ب 449 درهم، هو الثمن الاصلي ديالها اللي كان 549 درهم. كاين حتى هاد الشكل هذا، بالحق هذا ما دايرينش فيه تخفيض. عندهم حتى هاد الشكل هذا اللي القياس ديالها كتجي 60 سنتيم على 126 سنتيم، هذه حتى هي ما فيهاش تخفيض، كتبقى ب 849 درهم. وكاين حتى هذه حتى هي ما دايرينش فيها تخفيض، هذه كتبقى ب 549 درهم في هذا اللون هذا. فما تنساوش تخليو like للفيديو الى عجبكم، وكذلك تخليو لنا الاراء ديالكم في التعاليق. وغادي ندوز معكم حتى شكل اخر اللي كيجي شوية محدور، كيجي في العلو ديالهم 40 سنتيم وكتجي بحال ما هكا. هذه تقريبا ديال جوج الناس يعني صغيرة. بالنسبة للثمن ديالها هو هذا 650 درهم. هذه راه فيها ال garantie ديال عامين. ملي كنهضروا على ال garantie يعني خصكم تحتفظوا على ticket. عندهم بزاف ديال الاشكال وديال الاحجام، يعني كيبقى كل واحد والمتطلبات ديالو. وغادي ندوز معكم تخفيض اخر دايرينه في الكرات، فهادو كيبقى الثمن ديالهم 130 درهم. اما بخصوص النساء اللي كتهتم بالرياضة يعني الغير المحجبات، راه كاين تخفيض حتى في هادو ثمنهم هو هذا، كيبقاو ب 249 درهم، هو الثمن الاصلي اللي كان 349 درهم. دابا غادي ندوز معكم العروض اللي كانت دايرة ديكاتلون، من بينهم هاد الفوطه ديال البحر اللي كتجي ال qualité ديالها زوينة وحتى القياس ديالها راه كبير. فيها جوج ديال الاشكال، كاين هاد الشكل هذا وكاين حتى هاد الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. هادو راه الثمن ديالهم شوية زايد، دايرين لهم 150 درهم، ولكن صراحة يستاهلوا، ال qualité ديالهم زوينة. كاين حتى هاد الشكل هذا اللي كيجيو في جوج ديال الالوان، كاين هاد اللون هذا وكاين حتى هذا. هذا الثمن ديالهم شوية ناقص، كيبقاو ب 119 درهم، وال qualité ديالهم حتى هي ما بيهاش، وكيف ما ذكرت ثمنهم هو هذا 120 درهم. ومن بين العروض كذلك اللي كانت متوفرة في ديكاتلون هما هاد الترموسات اللي كيجيو في زوج ديال الالوان، كاينه في هاد اللون هذا وكاينه حتى في هاد اللون هذا. هادي انا صراحة مجرباهم، يعني راه كيشدوا السخونيه. الثمن ديالهم هو هذا 120 درهم. وكاينين حتى هادو حتى هما زوينين، الثمن ديالهم هو هذا 130 درهم. وعندهم حتى هاد الشكل هذا اللي كيهز القياس ديالهم تقريبا يعني نص اطرو. هادو متوفرين فيهم بزاف ديال الالوان، كاين هاد اللون هذا وكاين حتى اللوينات الاخرين يعني ال gris والازرق. هذا الثمن ديالهم شوية زايد، كيبقاو ب 189 درهم. كاين حتى هاد les cartables اللي كيبقى الثمن ديالهم 100 درهم. دابا غادي ندوز معكم هاد les glacières، وفي نفس الوقت هما sac à dos. هادو راه تقريبا كيهزوا 10 اطرو والثمن ديالهم جد مناسب، كيبقى ب 149 درهم. متوفر فيهم هاد اللون كيف ما كتشوفوا. وكاين حتى شكل اخر من الحجم ديالو كبير شوية، يعني كبيرة هاد ال glacière اللي كتهز تقريبا على 30 اطرو، وفي نفس الوقت حتى هي sac à dos متوفرة في هاد اللون هذا. هذه كتبقى ثمنها ب 450 درهم. بالنسبة لهاد النوع ديال les glacières راه عملية للبحر، اللي كنتو مسافرين. انا راه كنت عندي وحده يعني déjà مجرباها فكنصح بهم، وكنتمنى من الناس اللي مجربين اي منتوج من هاد المنتوجات يخليونا الاراء ديالهم باش كلشي يستافد. دابا غادي ندوز معكم يعني les ballerines ديال البحر. هادو راه كيتلبسوا في البحر اولا في ال piscine. الثمن ديالهم هو هذا 99 درهم، متوفرين في هاد اللون هذا، كيجيو مشبكين هكا من الفوق. هادو راه كيقدروا يلبسوهم ولاد وبنات. وكاين حتى هاد الشكل هذا اللي كيجي في هاد اللون هذا، هذا فقط بالنسبة للبنات، وهادو ثمنهم كيبقى ب 150 درهم. وعندهم حتى ال parasol كاين متوفر في هاد اللون هذا، كيجي معاه البوشيطه ديالو فين كيتخشى، وثمنه هو هذا 299 درهم. ومن بين العروض اللي عجبتني في ديكاتلون واللي جاوني الثمن ديالهم جد مناسب هما هاد السبرديلات اللي الصراحة confortables وكاين فيهم بزاف ديال الاشكال. فمثلا عجبني هاد الشكل هذا اللي كيبدا النمرة ديالو من 36 حتى ل 41. كاين حتى هادي بهذا اللون هذا، وكاين حتى هاد الشكل هذا اللي حتى هو عجبني بهذا اللون هذا. هادو كاملين البنات كيبقى ثمن واحد 299 درهم. وبخصوص الناس اللي كتريني وكتمشي les salles de sport، فعندهم حتى هاد les sacs من la marque اديداس متوفرين في ثلاثة ديال اللوينات. كاين هاد اللون هذا الازرق، وكاين اللون الاسود، وكاين حتى هاد اللون هذا. بالنسبة للثمن ديالهم هذا راه كيبقى ب 389 درهم. عندهم حتى les bandes fitness، بالنسبة للثمن ديالهم كيبقى ب 69 درهم في التخفيض عوض الثمن الاصلي اللي كان 169 درهم. وعندهم حتى هاد les haltères اولا كنظن الاثقال اليدوية اللي كل البوا ديالها والثمن ديالها. فمثلا هادو كيبقى الثمن ديالهم 109 دراهم، والبوا ديالو او الوزن كيتراوح من كيلو حتى ل2 كيلو. كاين حتى هاد الشكل هذا اللي الثمن ديالو كيبقى ب 69 درهم، وبالنسبة يعني للوزن ديالو راه تقريبا كيلو ونص. وهنا غنكون وصلت معكم لنهاية الفيديو، فكنتمنى من الفيديو يكون الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في جولة جديدة مع فيديو جديد، والى اللقاء.